هؤلاء الشباب استمدوا من طريق الأحرار وطريق الزوار طريق الأربعين عزمهم وروحهم التي تتوق إلى لقاء القدس، ودم يثور في قلوبهم لما يروه من مأساة تجري في غزة على يد الكيان. نحن اليوم وقفتنا هذه ليست وقفة كلام فقط، وإنما بالأفعال، ونحن مستعدون للمجاهدة في فلسطين ضد الصهاينة الذين روعوا الأطفال وقتلوا النساء واستباحوا الأرض. عادة ما يكون صوت الطلبة هو الصوت الحر الذي يقود المجتمع وكذلك يوقظه ويكون قائدا للرأي العام، هذا ما اعتادت عليه الأمة العربية. فاليوم عاد هذا الصوت والضمير ليوقظ الضمير العربي أزاء قضية فلسطين التي وصلت إلى أسوأ الحالات في القتل والترويع والتهجير من قبل الكيان الغاصب المحتل وسط صمت عربي، ولربما يكون بعضهم من المؤيدين، لكن في العراق صوت الرفض والإباء وكذلك صوت المساندة إلى المقاومة في أرض المقاومة فلسطين. من أمام جامعة أهل البيت في كربلاء، محمود رياض، قناة النعيم الفضائية.